تعال اقول لك ازاي تاكل في بيجا من اول 40 جنيه. وده بجد مش هزار، حتى المعلم بيجا بياكد على الكلام. طبعا بيجا اتشهر جامد الفتره الاخيره وناس كتير نفسها تجربه، بس اسعاره عليت والطلب بقى ب 150 جنيه. فتعال اقول لك ازاي تاكل هناك من اول 40 جنيه. هتروح تطلب سندوتشات مشكل بدل الطلبات، تبقى نفس الحاجه اللي بتنزل هناك بنفس الكواليتي. اسعار السندوتشات بتبدا من 40 جنيه، بس انا كنت طالب 2 ب 50. بس السندوتشات دي بتبقى تيك اواي، ودي سهله وهنحلها حالا. المكان اللي استلمت منه في وشه في فرن معانا الاكل والعيش، ناقص المكان اللي نقعد فيه. هحلها لك برضه. حوالين بيجا في مليون قهوه تقدر تقعد عليها، ده طبعا غير قهاوي وسط البلد الكتير. ونخش بقى في المهم اللي رايحين عشانه اصلا، ده الباكجينج بتاع السندوتش بتاعه. اما السندوتش اول ما تفتحه بقى هتلاقيه مليان جدا كده زي ما انت شايف، بس ده كان رغيف ب 50 جنيه، وفي اغلب كميه طلب المشكل ابو 150 جنيه. حته الكلاوي دي ما تغلاش عليك. امسك رغيف وحط فيه كام حاجه كده يا معلم ولفهم، واحلى صواريخ عليك يا اخي. وكده هتاكل وتشبع واكنك طلب مشكل بالظبط. بس نصيحه مني، عشان تاكل من بيجا وتتمزج روح له الصبح بدري، يكون لسه مغير الزيت بتاع، بتكون الحاجه صابحه كده بالبلدي وفريش يعني زي ما بتقول. سواء بقى بتحب التغميز